أنا أجب أن أعرف متى أشوف للستينوزس وإنسفشنسي. الآن نجي للإنسفشنسي. إنسفشنسي إحنا المشكلة للفالفز الذين ما يقدر يخرج يسكر النيرف. Okay? If the valve casks are not closing properly, we are seeing there is insufficiency in any valves in these four valves. Understood? Okay? Okay. في الزمان دياستول. في الزمان دياستول يجب الآن نحن نشوف متى هذا الفالف كلوزنج. وين الكلوزنج؟ نحن نقول هنا ممكن يصير insufficiency. مثال بالدياستولي احنا حكينا بال two valves are closing. اوكي؟